السلام عليكم الناس الكل. الناس الكل سمعتوا Amour rap تاع بسيكوام، والناس الكل سمعتوا انوبيس 2، انوبيس 1 اللي كلاشي بسيكوام. باهي، نقولوا ال beef حبس غادي؟ لا، ما حبسش غادي، ال beef قاعد مازال يتواصل وذي صراع بين العمالقه. اني صاحبي انا نشهد لك صاحبي كاسح على الاخر في بارولاتك وتعرف تفارع صاحبي. بسيكو ما غير ما نحكي عليك صاحبي، ما غير ما نحكي عليك، انت تعرف روحك اللي انت كاسح كاسح على الاخر. و déjà حسب ما شفتك ما خسرت حتى beef لحد الان، الحد الان. باهي، بسيكو راهو مش يراجع على ال track اللي هبطوا انيس انوبيس 2. علاش تجو مش تقول لي شكون قال لك بسيكو تتوهم وحدك؟ هاي كي ما يهبطش، ليه مش يهبط؟ والدليل في ال track اللي قبله Amour rap. شوف بسيكو مش قالك. في جرة rappeur في beef قاعد نتعارك مع الشر. انا نحب القدر، هو يعشق الاغتصاب. انا نرحم، هو يمصلك دمك وقت اللي يطيح مصاب. شر السم نتاعو في الخلايا اللي في الراس. titre الجاي هك باش تهبط تلعب له en face. l'anti-balles نتاعك ما تفيد قدام الرصاص، ما كاش في المستوى نتاعي بدون انتقاص. لهنا نقولوا شاء يرجع وانا حاسها ال track الاخراني بتاع بسيكو مش يفصل كل شيء. انا نقول لكم الصحيح، ال track الاخراني بتاع بسيكو مش يفض كل شيء. عملنا فضيحة وملا كلمات، كيفاش هذايا حما تهبط له زوتي تروات. انا في سطرين نخليه في عداد الوفايات. خليني نخرج تو تشوف لك 47.